تعيش تونس مرحلة جديدة من الانتقال الديمقراطي، لكن المرحلة هذه فيها تخوف كبير على عدد من الحريات، منها حرية التجمع، وحرية تكوين جمعيات. التخوف هذا جاء من مبادرة تشريعية جاءت من رئاسة الحكومة بتغيير المرسوم 88 اللي هو قانون الجمعيات في تونس. قانون الجمعيات اللي اشتغلنا به منذ الثورة، منذ 2011، اللي المجتمع المدني يرى أنه قانون جيد ويخدم صالح المجتمع المدني. لكن للأسف التعديلات المقترحة الآن هي تعديلات تمس من جوهر الحريات، وتمس من عدد من المكتسبات للمجتمع المدني. للأسف يعني مشروع القانون هذا أو مشروع التنقيحات جاءت بدون أي استشارة وأي حديث وأي نقاش مع المجتمع المدني، في حين أنه سنة 2019 و2020 كان فما نقاش بين الحكومة التونسية والمجتمع المدني حول تحسين المجتمع المدني، تحسين الإطار القانوني للمجتمع المدني. والحوار هذا وصلنا إلى نوع من يعني الوفاق انه نحتفظ بالمرسوم 88، لكن نزيدوا قوانين اخرى تساهم في تحسين وضع المجتمع المدني. للاسف منذ اسابيع وصل لنا مشروع قانون سيء وسيء جدا، او خلينا نقول مشروع قانون لا يخدم المجتمع المدني، لا كجمعيات ولا كفضاء عام للمجتمع المدني. يمس من الحريات، من حرية التكوين، من حرية العمل في الميدان، يعطي قوة أو يعطي سلطة للإدارة، السلطة التقديرية للإدارة أنها تتدخل في شأن المجتمع المدني، في التكوين، في عمله اليومي، في التسيير، لكن كذلك حتى في العقوبات. في القانون، في المرسوم 88 اللي هو يستجيب للمعايير الدولية، العقوبات من الإدارة على المجتمع المدني تكون بواسطة القضاء، لكن اليوم للأسف الإدارة تعطي لنفسها بهالمشروع هذا إمكانية معاقبة الجمعيات وحل الجمعيات بتدخل السلطة التنفيذية بدون الرجوع إلى السلطة القضائية. كذلك مشروع القانون هذا للأسف يحاول يحد من وصول المجتمع المدني إلى التمويل الأجنبي. اليوم أو بالمشروع القانون هذا فما إمكانية أن السلطة التنفيذية مرة أخرى تتدخل لمنع التمويل الأجنبي اللي هو حق ينص عليه القانون، لكن كذلك تنص عليه المواثيق الدولية. فكل هذا يخلي فما تخوف كبير في المجتمع المدني التونسي، لكن كذلك عند شركاء تونس وأصدقاء تونس والناس اللي تتعامل مع المجتمع المدني التونسي اللي هي كلها تقييمها إيجابي للمجتمع المدني التونسي، رغم المشاكل اللي عندنا. يعني المجتمع المدني التونسي هو يمكن أحد يمكن المجتمعات الوحيدة اللي خذت جائزة نوبل للسلام، نذكر دوره في 2013. الاعترافات الدولية بدور المجتمع المدني التونسي. اليوم القانون هذا فيه ضرب، أو مشروع القانون هذا فيه ضرب للمجتمع المدني، للجمعيات حتى الدولية اللي موجودة في تونس، الجمعيات الدولية اللي تحب تكون موجودة في تونس نظرا للمناخ الإيجابي اللي كان موجود. هو المحافظة على المرسوم 88، مرسوم الجمعيات اللي تم صياغته 2011، اللي هو نراو انه مرة اخرى من احسن القوانين الجمعيات، المحافظة عليه ويمكن اثراؤه بقوانين اخرى لتغطي جوانب اخرى من العمل المجتمع المدني. وهذا هو اللي كان الاتفاق اللي بين الحكومة التونسية والمجتمع المدني في 2011. وهذا يعني انه اهم طلب عنا هو التخلي على مشروع تغيير المرسوم 88 اللي اليوم هو بصدد يعني حكومه بصدد العمل عليه. يمكن نطلب او كمجتمع مدني جهودنا الخاصه انه نفهموا الى المواطن التونسي والى الناس اللي تتابع شأن العام
أن المجتمع المدني هو شريك في بناء تونس، شريك في بناء الديمقراطية في تونس، وشريك في بناء التنمية في تونس. ما يمكنش نتخلاو عن المجتمع المدني، ما يمكنش هذا يصير بمجتمع مدني ما يتمتعش بحقوقه بالفضاء اللازم ليه. لكن كذلك نعملوا على أصدقائنا والشركاء تونس، شركاء تونس وشركاء المجتمع المدني في تونس، انهم يساهموا في خلينا نقولوا تثمين العمل اللي يقوم به المجتمع المدني منذ 2011 الى اليوم، لكن كذلك يساهموا معنا في التصدي الى مشروع القانون هذا، لان الدول او ديمقراطيه الدول تقاس بمدى حريه المجتمع المدني في العمل، وفي العمل بامان في منظومه سليمه. فما او هناك موجود العدد كبير من المنظمات اللي هي تقيم القوانين وتقيم فضاء المجتمع المدني وحريه التجمع وحريه الجمعيات. فيا ريت الجمعيات هذه تساهم بتقييمها الجيد للمرسوم 88، وبالعكس تساهم بنقد التنقيحات اللي مقترحه من مشروع القانون الحالي.